النهارده هنتكلم ازاي نعرف نقرا الابعاد. عشان تعرف ترسم لازم تعرف تقرا الابعاد. الرسمه اللي قدامي دي دول مسقطين فوق بعض. في ممكن تيجي رسمه مسقطين جنب بعض، صح؟ لازم ابقى عارف المساقط دي اسمها ايه. لما يجي اتنين فوق بعض بالشكل ده يبقى المسقط اللي فوق المسقط الايه؟ حد عارف؟ ها؟ قول. الرأسي. اللي فوق ده الرأسي. اللي تحت فوق. بدل الاثنين فوق بعض يبقى اكيد اللي فوق ده رأسي واللي تحت فوق. لو هما الاثنين جم جنب بعض يبقى واحد منهم رأسي وواحد منهم جنبي. مش هعرف الا من المطلوب. ودي المرحله اللي هناخدها. خلينا في السهل. لما يكون عندي مسقطين فوق بعض معروف خالص اللي ده رأسي وده افقي. تمام كده؟ المستطيل الفاضي اللي انا راسمه ده عشان نستنتج فيه الجنب. هنركن دلوقتي الاستنتاج. تعال نتعلم نقرا الابعاد. تبص على اللوحه بتاعتك تقرا الابعاد. نفتكر مع بعض اللي احنا قلناه قبل كده. الثلاث مساقط دول هم عباره عن ايه؟ عباره عن 3 صور لجسم واحد. 3 صور لجسم واحد، مش ده حاجه وده حاجه. قبل كده كنا قلنا ان ال3 مساقط هم 3 صور لجسم واحد. اتفقنا لما شبهنا قبل كده العربيه وقلنا لو عندي عربيه وجبنا ليها 3 صور هيبقى في صوره عامله كده للعربيه، وصوره لو صورتها من فوق هيبان فيها السقف والازاز والكاوتشات تطلع من هنا، ولو جيت صورتها من الوش هيبقى وشها عامل كده والكاوتش يبقى عامل كده. ده الكلام ده احنا اتكلمنا عنه بالتفصيل قبل كده. اللي هي العربيه لو جبت لها 3 مساقط يعني صورتها 3 صور، مره من الجنب ومره من فوق ومره من وشها، هيديني 3 صور. تمام؟ الرسمه دي هنا في صورتين. الرسمه دي حديد معمل بالشكل ده. الصوره دي او المسقط ده لو انا قلت لك يا ترى المسقط ده لو انا بصيت له من فوق هيبقى شكله عامل ازاي؟ حد يعرف؟ كنا اخر مره اتكلمنا قلنا انت لازم تعرف تتخيل. لازم يبقى عندك قدره على التخيل. احنا اتفقنا لو انا مثلا معايا الموبايل ده. الموبايل ده وانا واقف كده رحت جاي مصوره من هنا من الجنب ده. تمام؟ تفتكر من فوق شكله عامل ازاي؟ هو راح مصور الصوره من فوق وراح عادله لك كده. راح حاطط لك صوره كده وصوره كده. لو جيت صورته من هنا يقوم جاي مصور من هنا كده. تمام؟ المسقط ده او الصوره دي عامله كده. تفتكر شكله من فوق عامل ازاي؟ ها؟ لو انا عامل له صورتين دلوقتي، يعني لو انا راسم له صورتين زي التمرين ده كده بالظبط. ما هو التمرين ده بالظبط محطوط بره بالشكل ده ومره مبسوط كده كله مقلوب ومحطوط كده. يعني الشكل ده او الصوره دي عباره عن ايه؟ عباره عن التمرين ده من فوق. واخد بالك؟ يعني بالظبط كده اكنك مثلا ايه؟ الموبايل حاطط فيه القلم بالشكل ده. رحت جاي مصوره من هنا. طلع المستطيل اللي تحت ده والمثلث والمستطيل ده، صح؟ لو انا جيت صورته من فوق ورحت قالب الموبايل كده هيبان الايه؟ الدايره بتاعت القلم والدوران بتاع الموبايل. هو الكلام ده زيه بالظبط. هي الحته دي كده شبهه بالظبط. هو راح جاي مصورها المره دي وراح ماسكها كلها وراح راسمها وراح عادلها كده اهو قدامك. واخد بالك؟ طب انا لو قلت لك التمرين ده او الصوره دي او المسقط ده لو جيت بصيت له من هنا كده اهو تفتكر شكله عامل ازاي؟ اللي فوق. خلي بالك من الحته دي. لازم يبقى عندك قدره على التخيل. دول صورتين لجسم واحد. الصوره دي لو صورتها من فوق تطلع الصوره دي هو مصورها اصلا. الصوره دي لو صورتها من هنا تطلع الصوره دي. انا محتاج استنتج الصوره الثالثه اللي انا لو جيت صورت من هنا اللي هو المسقط الثاني. قبل ما نستنتج تعالى نقرا الابعاد. عشان كل ما هنقرا الابعاد وعينك تتعود تقرا الابعاد هتعرف ترسم وهتعرف تستنتج. طب تعالى نقرا الابعاد كده واحده واحده. انا لو جيت قلت لك المسقط الراسي اللي هو يعني اللي فوق، صح كده؟ تفتكر اقصى بعد ليه هنا كام؟ يعني اقصى بعد من اول هنا لغايه هنا. خلي بالك ان الازرق ده كله انا قاصد اعمله بالابعاد عشان ملوش دعوه بالرسم. الخطوط اللي الازرق دي كلها دي مش الجسم، دي الابعاد عشان ما تتلخفنش. انا ملون لك عشان ما تتلخفنش. وحتى عامل لك كل حته بلون. المسقط الراسي تاني من اول هنا لغايه هنا الحته دي كام؟ حد يعرف يقول لي الحته دي كام؟ زي ما اتفقنا البعد اللي مش هتلاقيه هنا هتلاقيه هنا عشان هي
ما هو ده بس مره راح قلبه كده ومره راح عامله كده. واحده واحده امشي كده وشوف المسافه من هنا لهنا كام مش مكتوبه. طب من هنا لهنا، طب من فوق مش، طب جاز مكتوب من تحت هننزل تحت. ما هو العرض ده على فكره هو العرض ده، ما هو الاثنين ماشيين زي بعض بالظبط. طب جاز مكتوب تحت، مكتوب تحت. بص كده شويه حاول تطلع اي بوك، شغل مخك بس شويه حتى لو غلط. الجزء ده هو ده هيبقى 70 اللي هو 7 اللي هو يعني اللي هو الجزء اللي هو هنا. طب ما تطلع تشاور لنا كده عليه ولا اطلع شاور عليه. هو ده منين اللي انت بتشاور عليه ال70 اللي تحت دي؟ منين لفين؟ من هنا كده لهنا. فين بقى العلامه بتاعت ال70 اللي انت بتحط عليها دي بقى؟ بص 70 منين لفين؟ مش اللي هي العلامه دي؟ ايوه منين لفين بقى؟ من هنا. ايوه تمام من هنا. مالكش دعوه باللي فوق صح كده؟ خلي بالك بس من الحته دي من هنا لهنا. يبقى ال70 من هنا لغايه هنا بس صح كده؟ طب فين بقيه الجسم؟ انا عاوز كله. بقيه الجسم بقى قول بقى بقيه الجسم. اللي هو في النص الثاني الجزء اللي هو التاني. اللي هو يبقى المفروض اللي هو الجزء من هنا كده. اللي هو كام بقى؟ اللي هو 58. يعني من هنا 70 ومن هنا كام؟ 58. بس ما جابش الطول كله برضه. وهيبقى في هنا 10. بالظبط كده. هيبقى في الحته دي ايه؟ عشان ده قوس يعني من هنا لهنا 10 ومن هنا لهنا كام؟ 10 برضه. يعني الحته دي بقت 10. انا جبت ال10 وجبت ال70 وجبت ال58 ناقص لي مين؟ اللي هو الحته دي اللي هي فين؟ اللي هو 22 اللي هي فين؟ اللي هي فوق. فوق. خدت بالك احنا بنقرا بقى ازاي؟ بتبص على الابعاد كده لغايه ما توصل للرقم اللي انت عامله. يعني معنى كده ان الحته دي كام؟ حد حسبها؟ هنحسبها سوا. 22 و58 كام؟ كام؟ 22 و58 28 80 ودي 70 ودي 10 يبقى دي 80 ودي 80 يبقى كله كام؟ يبقى انا عرفت ان المسقط ده من اول هنا لغايه هنا كام؟ 160 صح كده؟ طب خلينا في الرأس برضه. المسقط الرأسي من اول هنا لغايه هنا كام؟ طوله ده كام؟ بص عليه الاول. مش انا بقول لك الطول ده؟ بص عليه الاول عشان الطول ده اصلا بقى في الجنب والجنب مش موجود. يبقى كده يبقى مكتوب عليه 46. فين ال 46؟ اللي هي 60. قول يا عبد الرحمن. كم؟ 60. حد عنده رأي تاني؟ بص عليها كويس. انا مش مستعجل اقول لك الاجابه، عايزك تبص بس، عايزك تشغل عينك. انا بدرب عينك عشان تبص شويه. انا عاوز اعرف المسقط من اول هنا لغايه فوق خالص، يعني الطول ده كام؟ بص كده مكتوب هنا مكتوب هنا مكتوب هنا مكتوب هنا لغايه ما عينك تجيبه. مفيش اي بعد مكتوب. اديني الطول ده ولا رقم حتى تشوفه. 40 دي فين؟ مش 25 طول دوت. فين 25؟ ليه 20 فين؟ تعال شاور لنا عليها. تعال شاور لنا عليها بس. انا عاوز الناس كلها تتابع، عاوزك تقرا معانا ماشي؟ ليه 20 حلو جدا. 5 حلو. خلي بالك بس انت من اول هنا لغايه هنا دي كلها كام؟ 20. طب انت عاوز تقيس دي ليه؟ ما هي دي من ضمن الايه؟ من ضمن ال 20 صح كده؟ يبقى مش هحسب دي بقى، هي دي خلاص دي 20. فاضل لي الحته اللي فوق. 40 هنا بالظبط. 40 الحته اللي فوق اللي هي يعني بقى اللي هي دي كده مثلا ده 40 اللي هي من اللي فين؟ تشاور عليها كده؟ بالظبط كده. ما هو الخط ده مش الخط ده ماشي مع الحته دي، يعني اخر ال 20 وراح جاي حاطط هنا ايه؟ 40. فدي بقى طولها كام؟ 60 زي ما قال زميلك. انا عاوزك تقرا كده. خلي بالك احنا لسه ايه؟ لسه هنشوف ابعاد كتير، بس انا عاوزك تقرا الابعاد اللي انا بقول لك عليها دي. اقراها كده بعينيك. هبدا اسالك بقى عن ابعاد مش مكتوب عليها الابعاد. يعني ايه؟ احنا كده اولا جبنا المسقط الراس اللي هو كام في كام؟ كده كام؟ 60. كده 160. 160 وكده 60. طب المسقط الافقي كام في كام؟ ها؟ كام في كام؟ كام في كام يعني ايه بس الاول؟ يعني المسقط ده كده طوله كام وكده عرضه كام؟ او كده كام وكده كام؟ احنا مش طلعنا من شويه البعد ده؟ اللي هو 160. خلاص انا عاوز البعد ده مكتوب ولا لا؟ مكتوب.
ده مكتوب بشكل مباشر، هو بيقول لي من هنا لهنا 70. تمام كده؟ يبقى انا عرفت ان المسقط ده 70 في 160، وده المسقط ده كام؟ لو انا عاوز اجيب المسقط او حجم او مقاسات المسقط الجنبي بعد ما جبت المقاسين دول بقى سهل جدا دلوقتي. يعني ايه بقى سهل؟ يعني المستطيل بتاع المسقط الجنبي ده تفتكر هيبقى كام في كام؟ هيبقى نفس الطول ده. هيبقى الطول ده كده كام؟ 60. وهيبقى نفس الطول ده. هيبقى الطول ده كده كام؟ يلا كده البعد ده كده يبقى كام؟ 70. تمام كده؟ سيبك من الجنب دلوقتي عشان نتكلم عنه دلوقتي. تعالى نتكلم تاني في المسقطين دول. خلي بالك انا هشاور لك على حاجه وصول الحته دي فين. تمام؟ الخط من هنا لغايه هنا البعد ده كام؟ عشان لما اجي ارسم، ما انا بقرا الابعاد عشان لما اجي ارسم. من هنا لهنا كام؟ 46. حد عنده اي تاني؟ وانت تفتكر ده فين تحت؟ خلي بالك انا لو منك عشان اسهل لك شويه. لكن في الكتاب او في الاسئله ما حدش بيبقى فيه الوان، بس احنا لسه بنسخن يعني عشان عينك تبدا بس تتعود تقرا. ها تفتكر الخط ده فين؟ محتار؟ اقول لك لما تحتار في بعد تعمل ايه؟ ما هو هنا مش مكتوب، مش كاتب، صح؟ يبقى البعد ده هتلاقيه تحت. هم ماسك المثلث بتاعي او المسطره بتاعتي وهم حاططها كده على الخط ده، واشوف ده يمشي مع مين؟ مشي مع مين؟ مع مين؟ فين ال 58 دي يا نجم؟ 58 ده بعد من هنا لهنا. مش ده نازل اهو، مش انت بص ده كده نازل مع مين ده؟ ده الخط الازرق ده نازل مع مين؟ مع الازرق اهو. مع مين دي؟ ايه دي؟ دايره قطرها كام؟ 60. اقرا. انتوا مش شايفينها؟ كام قطر الدايره دي كام؟ 60 ولا 40؟ لا اللي هي تاني بس ركز معايا. احنا مش عارفين دي فين تحت. قوم حاطط الادوات بتاعت المثلث بتاعي كده، قوم حاططها كده وشوف دي ماشيه مع مين. لما جيت انزل كده لقيت دي ماشيه مع مين؟ مع الدايره دي. الدايره دي قطرها كام؟ قطرها كام؟ ها؟ خليكم معايا يا رجاله. معايا قطرها كام؟ 40 ولا 60 ولا 20؟ ما هو في ابعاد كتير اهي. هي 60. ما انت بص على الدايره اهي، السهم هو ماشي مع الدايره دي اهو. صح. ايوه هي يبقى دي كلها 60. تمام كده؟ صح. ركز بقى في اللي جاي عشان في شبه من اللي فات. الشرط دي من هنا لهنا كام؟ مش مكتوب عليها هنا اهو. 40. ها؟ لما نحتار نعمل ايه؟ لما عيني مش عارفه تظبط قوم ماسك المثلث كده وتشوف دي ماشيه مع مين تحت؟ ماشيه مع مين؟ مع ال 20. يبقى من هنا لهنا كام؟ 20. امال دي اللي فاضله دي بتاعت ايه دي؟ بتاعت ال 40. بدات عينك تقرا بقى خلاص. ما احنا جبنا ايه؟ الدايره الكبيره والدايره الصغيره اللي في النص دي هي دي. تمام كده؟ تمام. هي المسافه من هنا لغايه هنا هنزل قد ايه؟ هنزل 15. 15 فين ال 15 دي؟ شايفينها طيب؟ فوق اهي. انا عاوز عينك تبص بس. انتوا مش فاهمين، احنا بنقرا الابعاد عشان عينك تتعود تقرا، فعاوزك عينك تبص شويه. مكتوبه ايه 15 زي الشمس. صح كده؟ طيب. ايه حكايه الشرط دي؟